عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. Donc ça fait presque une semaine ما حطيتش فيديو في la chaîne تاعي، توحشكم بالبزاف. فاني بغيت نقول لكم merci beaucoup على les commentaires تاعكم. هنايا راني حن partager معكم واش درنا في الناير. ان شاء الله يعجبكم ويعجبكم الفيديو. ما تنسوش abonner، commentaire و like، وقعدوا معايا حتى في التالي. هنا راني حنسقم سنيوه تاع لاتاي، donc جبت الكيسان تاع لاتاي وكي نسقم نرجع لكم. هنا راني وجدت السني تاع لاتاي. ايا دروك هنا رانا جبدنا الحلوى واش يقولوا هذوك الصوالح. Donc هنا اختي راهي اش راهي دير، ربي نسيت. Donc كيما راكم تشوفوا راهي تقطع في هذوك les pots تاع les bonbons. دروك هنا يا اختي راهي تخرط في les bonbons، فكرتني في البلاد. ماما علاش ما نديروش قصعه كبيرة ونحطو كاع هذوك الصوالح؟ قالت لي non منايا، قلت c'est pas grave. Donc هنا اختي راهي دير في la déco تاع الشيكولا. دروك هنا رانا حطينا العشا، درنا بركوكس وحمرنا ربع دجاجات donc voilà. هنايا تعشينا انا واختي، تعشينا في طابله صغيرة والكبار تعشاو في الطابله الكبيرة. Donc رانا تعشينا الحمد لله ربي. Donc هنايا راني رايحة نغسل الماعين، donc كي نكمل نرجع معكم. اي دروك انا راني غسلت الماعين ونشفتهم، وفاني هنايا اختي راهي طيب في اللاتاي في النعناع، pardon، parce que انا غسلت الماعين وهي دارت النعناع، كل وحده واش دارت. Donc هنايا راه الماء راه يغلي. دروك هنا النعناع راه وجد لها. ايا دروك هنا رانا حطينا الطابله تاع لاتاي، درنا الكاوكاو كيما راكم تشوفوا في الطابله وقصرنا هدرنا. Donc voilà كيما راكم تشوفوا. صباح الخير، ان شاء الله تكونوا غاية. Donc هنايا راني رايحة نخمل هادو الصوالح. Donc رانا فطرنا وغسلت الماعين ودروك هنايا راني رايحة نخمل هادو الصوالح. اي دروك هنا راني خملت وسيقت وسي سيقت la cuisine، وهنا ماما رايحة دير البغري باش نشربو قهوة تاع العشية. Donc هنا حاتكم البغري دارت كيلو تاع سميد، زوج كويخ تاع خميره، شوية تاع سكر وشوية تاع ملح. Donc هنايا دارت له، شوفوا كيفاش راهي دير فيه. ماما دي تبغيه ديرة تاع اليد، ما تبغيش ديرة تاع ال mixeur. هيا ما دافي لا سخون لا بارد، moyen. Donc هنا شوفوا كيفاش راهي دير فيه، راهي تحل فيه قالت لي. Donc كي تكمل نرجع لكم كيفاش راه ينطقوا. فاني بغيت نقول لكم ماما قالت لي فاني الحبة الاولى toujours تاع البغري تجي ratée. Donc درت الحبة الاولى جاتها ratée، و les crêpes aussi فاني خصك كي دير les crêpes الحبة الاولى تجيها ratée، و déjà راني partagé تهم معكم. Donc شوفوا كيفاش راه ينقب. دروك هنا رانا حطينا طابله تاع القهوة. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم ما تنسوش abonner، commentaire و like. مع فيديو جديد، مع السلامة.